السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عايزين نركز مع بعض كده شوية زي ما احنا شايفين الورنيش عامل ازاي. حاجة بسم الله ما شاء الله جميلة. بعد ما نرش العربية تلاقي بعض العربية ما ترشت بيوم او باتنين، او بعد ما العربية تاخد السخن بتاع انها تكون جوه الكابينة زي ما احنا شايفين، تيجي تطلع تلاقي مكان الصنفرة والتسليخ بتاع الصنفرة زي ما احنا شايفين كده اهو بدأ ان هو يظهر. ليه الكلام ده بيحصل؟ زي ما احنا شايفين اهو التسليخ بتاع الصنفرة تمشيط كده هو صنفره ومعلمه. ليه الحاجات دي اهو زي ما احنا شايفين كده هو مكان الصنفره ده مكان صنفره المكنه. اللي هي القرص بدأ يهبط. هل الفيلر ما اتسحقش كويس مع انك انت مصنفر الفيلر كويس ومتصنفر وحلو ومية مية وكل حاجه؟ يعني انت مبلط صح، مسكت الشغل، صنفرت الفيلر بال 400 وال 500 وال 600 بالمكنه، او صنفرته بال 800 كويس، وبدا برضك الحاجات دي تظهر. ليه بقى الحاجات دي بتظهر؟ الحاجات دي اصلا هي مش في الفيلر. يعني انت لو مصنفر الفيلر صح وظهرت معاك كده هون، دي مش في الفيلر، دي في المعجون اللي قبل الفيلر. ازاي؟ يعني احنا صنفرنا المعجون وتمام ومية مية وكل حاجة، ولكن ما سحقناش كويس. واغلب المشاكل دي بتحصل فين؟ بتحصل في طبقة الدهان اللي جنب المعجون. يعني انت بتكون اهو زي ما احنا شايفين كده هو مكان المكنه عامله ازاي. المكان دون جنب المعجون الصنفره بتبدا ان هي تعلم في الدهان اكتر وبتسلخ فيه وتمشط فيه. الكلام ده انت ان شاء الله يعني ربنا ييسر لك، هو انت هتسحقه وتلمعه بامر الله هيروح. ولكن تعرف برضك السبب. انت بتصنفر المعجون بالمكنه او بايدك بالصنفره الخشنه، بعد المعجون في طبقه الورنيش او الدهان اللي انت معجن عليها تمام كده اهو. بيبدأ الصنفرة الخشنة تخش فيها وتعلم، وعلشان خاطر تسحقها وتشيلها بتضطر ان انت تصنفر كتير، وبتتعبك. خصوصا لو انت ما معكش مكنة صنفرة، لازم يكون معاك مكنة صنفرة، لازم هتنجزك وتخلصك كتير. ما علينا. فالتسليخ ده نتيجة الصنفرة الخشنة بقى انت بتقعد تنعم وكل حاجة، ولكن بيفضل موجود احيانا في المعجون، والاكتر بيكون موجود في طبقة الورنيش او طبقة الدهان اللي موجودة على العربية. بيفضل معلم فيها حتى لو انت نزلت عليها بطبقة الفيلر، بيبدأ الفيلر يهدى ويحصل له عملية التمدد بتاعه ويسقط في قلب الخرابيش دي وتظهر الخرابيش دي. فانت لازم تصنفر الدهان كويس، المعجون تصنفره وتسحقه بالصنفره الناعمه 320. 320 كويس جدا، ما يكونش فيه اي اثر للصنفره الخشنه خالص حتى على الورنيش. ما تفتكرش ان الفيلر هينزل هيداري لك الخرابيش وكلام من ده وبعد كده تصنفر الفيلر. اوعى تفتكر ان الفيلر هيداريها مؤقتا، ولكن مع الوقت العربيه تاخد سخن والورنيش والفيلر يهدى على العربية، هيبدأ الدهان اللي تحت والخربشة اللي تحت تمص الفيلر ده، وتبدأ الخربشة تظهر على السطح زي ما احنا شايفين. كل ده هيظهر، ولكن بعد كده. فانت مهم جدا تصنفر المعجون كويس قبل البطانة، واي خربشة على السطح خصوصا الخربشة بيبقى شيلها يعني مجهد شوية معلش على طبقة الدهان اللي هي مش المكان اللي متمعجن. اي خربشه بتيجي فيه بتبدا ان هي تسلخ جامد، وعبال ما بتتشال بتضطر ان انت تصنفر كتير. فانت يكون معاك مكنه صنفره تخلص، وحاول وانت بتمعجن الصنفره الخشنه بتاعتك ما تبقاش بره المعجون. وسبب تاني معانا الفيلر، اختيار نوع فيلر رديء. الفيلر التعبان بيبدأ ان هو بيحصل له عملية احلال وضعيف، وما بيداريش المعجون اللي تحتيه ولا بيداري حتى الصنفرة 320، ممكن يسبب لك مشاكل. فانت تختار نوع فيلر 2K، يعني الفيلر اللي هو بياخد مصلب كويس، يكون فيلر HS، لان في انواع فيلر عالية الصلابة وفي فيلرات عالية. فانت لو اخترت فيلر عالي الصلاب، انت تشوف الشركة اللي انت بتجيب هنا تقول له انا عايز نوع فيلر كويس. الفيلر عليه عامل كبير جدا، تختار نوع فيلر كويس. واهم خطوة ركز بقى في النقطة دي، تخف الفيلر بالمسطره، لان في ناس بتبدا ان هي تخف الفيلر عشوائي او يدوي. ده برضك بيساعد ان هو المشاكل بعد كده تظهر من الفيلر. فانت لازم تخف الفيلر على المسطره، اوعى تخف الفيلر على الميزان. الفيلر ما يتخفش على الميزان. الكلام هتلاقي في عندك في التقرير المثبت طريقه خف الدهانات بالمسطره والميزان، وخطوره خف الفيلر بالاخص هو واللون الابيض على الميزان وبعض الالوان اللي كثافتها مختلفة عن المصلب وعن التنر. فانت مهم جدا تختار تصنفر
تصنفر السطح كويس، السطح يتصنفر كويس، المعجون بالدهان اي خربشه، الفيلر ينزل على سطح ناعم ما يكونش فيه اي خربشه تحتيه. وتختار نوع فيلر كويس اللي هو بياخد مصلب ال 2K، ويفضل اتش اس، وترجع للدعم الفني بتاعك. والخطوه اللي بعد كده هو تخف تخف الفيلر بالتنر المظبوط مش التنر الجراكن، وتخفه بالمسطره. ما تخفش الفيلر على الميزان لان ده بيسبب مشاكل. الميزان بيخلي الفيلر ياخد كمية مصلب اكتر من اللي هو محتاجها، وكمية تنر اكتر من اللي هو محتاجها. فانت تشوف علبة الفيلر بتاعتك مكتوب عليها طريقة الخف 4-1-1 2-1-1، وتختار المسطرة اللي مكتوب عليها 4-1-1 او 2-1-1 او 3-1-1 حسب نوع الدهان بتاعك، وتبدأ تخف حسب المسطرة علشان خاطر تاخد الصلابة المطلوبة، الجودة المطلوبة، وما تخفش بتنر الجراكن. يا ريت المشكلة دي لو قابلتك تسيب لنا في التعليقات سببها كان ايه وانت اتعاملت معاها ازاي، تفيد اخواتك معاك. ما تنسوناش في الدعاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.